السلام. اليوم غنشارك معكم كيكة واش منك يا كيكة، كيكة ديال التحميره ديال الوجه، مذاق خطير والتعليكه كيفاش دايرة ما نعاودش لكم. شوفوا معايا التعليكه من الداخل كيفاش دايرة، راه ما يمكنش. هذه غادي تصبح معتمد عندك، شي حاجة top ديال ال top وادمان حقيقي. الا كنتي دايرة ريجيم ما ننصحكش ديريها حيت مدمرة للدايت. enregistrer وصفه عندك حيت bien sûr غادي تحتاجيها. في bol غادي ندير البيض و l'extrait ديال ال vanille، ممكن تعوضوه بال vanille، السكر، الملح، المقادير مضبوطة غادي نخليكم اسفل الفيديو. كنطربها كيولي الخليط ابيض، من بعد كنضيف الزيت ثم الحليب، كنخلط مرة اخرى. في غربال كندير دقه واحدة الدقيق، الخميره ديال الحلويات، وعندي كاكاو المر. كنغربل كلشي ومن بعد كنخلط الكيك ديالي. اخر حاجة كنضيف شوية ديال الخل باش كيجي الكيك مفشفش وطالع. كنخويه في ال moule اللي يكون مدهون بشوية ديال الزبدة ومرشوش بالدقيق، وكندخلوه الفران يطيب بشكل عادي. بالنسبة للطريقة ديال الكراميل فايته شاركت معكم، نعاود نشارك معكم بطريقة واحدة اخرى. كندوب السكر، كنضيف معلقه صغيرة ديال الزبدة، ومن بعد كنضيف واحد.